شايفين عندكم هناك ياخذوهم على القارب رحلة. اخي منطقة استراتيجية يا عيال، والله ابداع بصراحة، مكان يستاهل. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو يلا حيهم، يلا حي الربع، يلا حي المطانيخ. ودي اسولف معاكم شوي. في شيء بالحياة يجي بسهولة ايا كان. تبغى توصل لهدفك لازم اتعب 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 اتعب، ولا تعبت بالنهاية صدقني حتحصل على ثمرة تعبك. وقتها تحس بانتصار ذاتك، تحس بنشوة انتصار، تحس انك سويت شيء بالحياة. وكل هالشيء ينبع من الداخل، إصرارك، طموحك، إرادتك لتحقيق هدفك. لا تقول من بداية المشوار أو نص المشوار والله خلاص تعبت ما يمديني. وتأكد دائما وانت بطريقك لهدفك راح تقابل عقبات، لكن اللي تسويه انك تجمع هالعقبات وتبني بها سلما نحو النجاح. ومثلا من العقبات اللي راح تواجهها بالسوشيال ميديا مثلا المواضيع، المقاطع، المونتاج، التسويق. هالشيء ياخذ ثلثين يومك، يعني اغلب وقتك. يعني اذا ما كنت تحب مجال السوشيال ميديا صدقني ما راح تستمر، راح تتعب وتوقف. يعني يا حبايب قلبي، اي هدف تبي تحققه لازم ينبع حبه من الداخل. ومن العقبات الثانية غير الشيء ذا، ومن العقبات يا عيال اللي تساعدك وتبني لك سلم للنجاح، كلام الناس عامة سواء خير او شر. كلام الناس خلى مصدر وقوة لك لتحقيق هدفك، لأن الناس ما أتكلمت عنك إلا لأنك ناجح. والله يقويكم يا عيال. طير مريض يا عيال، ايش اسمه عيال؟ أحد يعرف هذا؟ أنا ما أعرف. بعد يدك هو موت، الله يرحمه. تشهد أخي تشهد يا حرام. هنا في قناة بس ماني عارف أي قناة يسوي لقاء، بس أظنها تذكرت صح يا عيال. تعرفوا القناة اللي تذكروا القناة اللي أيام زمان لما يقولك من القدس المحتلة عبد الكريم سمارة تلفزيون المملكة العربية السعودية، هذول هم. تذكرتم يا أخي، أنا أقول لك متذكرهم من. يا هلا والله بالعيال، يا هلا بحريم، يا هلا برجال. أسعد الله ظهيرتكم، أسعد الله أوقاتكم وشحوفكم من حسوسكم. الله لا يحس عليكم بسيد. الحين يا شباب أنا متواجد بغرفة مقاسها 4 في 6 في نيوم. تعرفوا نيوم أنا موجود فيها. الحين أنا متواجد مع ابن أخيه في العاصمة قيال. طبعا هذه قديما اسمها قيال، الآن اسمها نيوم. من قبل سنتين من يكثر توفى. قبل سنتين من أكثر شيء توفى؟ حريم الرجال. قبل سنتين عامة الرجال أتوقع أكثر وفيات. على حسب الوفيات بإيش تقصد؟ وفيات وش؟ ليش؟ الرجال حريم من ما أدري أنا، بس على أي إيش وفاة إيش تكون؟ وفاة طبيعية ولا حوادث ولا إيش؟ حوادث الرجال أكيد عشان يسوقوا. طيب سنتين قدام من حريم الرجال. الرجال مو رجال، الرجال أكيد رجال. ليه تضحك؟ ليه تضحك؟ تعال ليه تضحك؟ ها؟ تعال ليش تقول لي؟ شوف الرجال حريم برا وحو. حريم سواقات ما شاء الله. حريم ليه تشوفوا حريم يسوقوا؟ مرة في نخالة مرة في بيت. والله بداية أتوقع هنا بد من محسوبك خالك محمد في الرصيف، يعني عادي لازم رصيف محل بقالة عادي. يعني في البداية يعني أيته حريم من أول ما تسوق عادي ترى. يعني الوضع يعني أهم شيء سفتي السلامة. ولا في البداية نخل عمود يمكن في بيت في الصالة في المجلس. الوضع ما عليكم في السمباتيك، بس بداية أول سنة يمكن تكسروا شوي لكم، بعدين تتعودوا على أسواق، تحترفوا كمان، تصيروا تجاكروا عيال مرة يا ولد. أنا عندي إحساس مستقبلا أن حريم سواقها أفضل من الرجال باحتراف يا ولد. اصبر على. وهذه يا عيال شواطئ قيال، العاصمة قيال. هذا النخل ما شاء الله واجد النخل عندهم، عاصمة التمر.
أجواء لندنية. هناك منظر خرافي، شايفين عيال الدبابات هناك؟ ودك تقحص فيها ما بين النخل يا ولد، يا كثرها من استئجار. وهي تكوى هنا يحبها قلبك، العصرية معاك الدلة والشاهي. هنا يا عيال حاطين لك خيام للإيجار، أظن إنها وقت الإجازة. الإيجار اليوم الظاهر والله أعلم إنه 100 ريال في اليوم، حاطين أرقام. لا إله إلا الله. هناك ناس يسبحوا ما أدري كيف هم يسبحوا، ماني عارف كيف مع البرد. أنا أحس إني وأنا في السيارة وبردان، وهنا ما شاء الله عليهم متعودين على قطب الشمالي الظاهر، ما شاء الله عليهم. الله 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 الله، أجواء لا توصف يا عيال، أجواء لندنية، أجواء باريسية، أجواء العب يا ولد، أجواء تحتاج بس موكا بارد. الموكا البارد. جوك عليل. هنا تكمن المتعة، هنا تكمن الإثارة. يقول لك هبة هبوب الشمال وبردها شين، يا عز الله أنا مقبلين على برد. الله رحمتك بس الحين بريد الحين يسموها غبيبي، بداية البرد يعني غبيبي. الحين الجو عليل، الجو عيال برد. حبيت اني اطلع ادرج شوي، جهزت اغراضي، اموري في السليم، توكلنا على الله. ان شاء الله قدر المستطاع اليوم بقطع 25 كيلو. بسم الله. مسكت طريق شاطئ قيال، لكن شوف طريق من هنا يا عيال من عارف على وين يودي. مكتوب هنا منشأة مدينة صناعية، فاحتمال باخذ الخط هذا يمين علشان اقدر اطول المسافة، علشان يمديني اقطع 25 كيلو. فاذا كان الطريق هذا قصير رجعت وكملت على شاطئ قيال، انزل تحت. بس واضح انه طويل يا عيال، شايفين انوار بعيدة. راح امسك هذا الحين، طبعا الشاطئ قدام بس انا راح اخذ يمين. ما شاء الله تبارك الله. حاولت اجيب نهاية الخط، لكن انا عندي هنا 12 كيلو 600 متر قطعت. انا تدريب اليوم بقطع 25 كيلو، يعني لو بكمل قدام راح اقطع اكثر من 25، فانا بقطع 25 ما شاء الله. هنا لسه الخط ما انتهى، فاللي راح اسويه الحين اني ارجع من هنا وارجع لدربي. ما شاء الله الخط يا عيال، وربي خط صابونة، وما في زحمة، مرة ما في زحمة. خط دراجات، اتمنى كذا الدراجات تكون لها مسار زي كذا. الجو روعة يا عيال، جو تدريج. طلعت من البيت وانا لابس جاكيت وبردان يا ولد لما سخنت. الحين اشوف جو غبيبي، جو براد وبرد براد، قسم بالله جو دراجة. والحمد لله انهينا رحلتنا، قطعنا 25 كيلو 600 متر، حلوة. وكالعادة ناخذ جولتنا على باقي العداد. قطعناها بساعة 31 دقيقة. الكيلو قصدي سعرات حرارية قطعنا 492 سعرة حرارية، حلوة مرة. هلا بك. المجموع 186. متوسط السرعة 16، وأعلى سرعة سويتها 26. والله تعتبر يعني عادية عن الأيام اللي قبل. أول أعلى سرعة أظن سويتها 40 يمكن، ومرات وصلت 43، لكن المرة هذه ما قابلتني نزلات. بالعادة النزلات هي اللي تزود من السرعة. بصراحة يا عيال من أجمل الرحلات اللي سويتها هنا في قيال، بصراحة من أجمل الرحلات. الجو ممتع براد. ثاني شيء الخط صابونة، ما في أي حفر، ساعدني كثير. ثالث شيء الخط فاضي يا عيال، وربي شيء أتمنى يوميا زي كذا بصراحة يكون على هذا الوضع. متعة. سلام يا مان عن ناس الكلام اللي أخلاقهم دايما زي الجنان. خلصنا الحمد لله الأفكار الجهنمية الخطيرة الخمشارية. اليوم خلصت الحمد لله اللقاءات اللي سويتها اليوم. يصير بكرة خلاص ما راح أسوي شيء، اللي في راسي سويته. بالوقت الحالي حاط في بالي إني ما أنزل سنابات، لكن بعض المناظر تجبرني لأنزل. شوف المنظر ذا، بصراحة منظر خرافي، منظر حلو.
الحين بنزل مع النزلة هذه نص ضبا يعني. شايفين عندكم هناك ياخذوهم على القارب رحلة. يا أخي منطقة استراتيجية يا عيال، والله إبداع بصراحة، مكان يستاهل ضبا يعني. طلعوهم رحلات من هناك، شيء المكان فانتاستيك يا عيال. والله لو ما في ضبا غير المكان ذا بحد ذاته منطقة سياحية يا عيال. شوف النافورة اللي هنا ذكرتني ببونشاك، منطقة زي كذا. وش النافورة إبداع المغربية كذا. وأنا بدراجتي أحلى فلة يا عيال.